أتعرفين أنك صالحتني لمدة طويلة مع نفسي؟ أتعرفين أنني من الآن فصاعدا لن يكون لي رأي سيء عني كما فعلت في بعض اللحظات. أتعرفين أنني لن أندم الآن على اقتراف جريمة أو خطيئة في حياتي، ولا تظني أنني أبالغ في أي شيء بحق السماء. لن تتصوري ذلك، لأنني عشت أحيانا لحظات في غاية الحزن والضجر، لأنني في مثل تلك اللحظات كان يبدو لي أنني لن أستطيع أبدا أن أعيش من جديد حياة حقيقية، لأنه بدا لي سابقا أنني فقدت كل اتصال بالحاضر، كل حس بالواقع. فيودور دوستويفسكي أعزائي متتبعي قناة يوتوبيا، سلام الله عليكم. هذا سليمان السامرائي يحييكم. إذا كنت تريد أن يصلك كل جديد من إصدارات قناة يوتوبيا أو موقع tunisiaflix.com، فاشترك في الصفحة الرسمية على الفيسبوك tunisiaflix.com. نشرت فيديو عن التوقعات العامة لكل الأبراج، أوضحت فيه بعض النقاط المهمة، أرجو أن تتابعوه من خلال الدائرة البيضاء التي ستظهر في أعلى الشاشة. والآن ننطلق مع التفاصيل العاطفية والمهنية لبرج الثور لشهر أبريل. عيد ميلاد سعيد عزيز الثور، مواليد نهاية أبريل، وكل عام وأنتم بخير. دعنا نستهل عزيز الثور حديثنا بصراحة. هذا الشهر لا يبدو أنه سيكون هادئا كثيرا، خاصة حتى اليوم 19 مع وجود الشمس في برج الحمل، المريخ وزحل في برج الدلو. لن يبدأ أي شيء كما تريد، السماء منزعجة. إلى جانب ذلك ستلعب السماء دورا مهما طوال شهر أبريل في حياتك الخاصة والمهنية. يبدو أن هذا الشهر وكأنه متصل بمفاعل نووي أو محطة توليد الكهرباء عالية الضغط، وكذلك أنت تريد أن تسرع بينما تطالبك السماء بالتحرك ببطء. سيكون عليك تهدئة الأجواء وتهدئة نفسك، وإلا سيخرج كل شيء عن السيطرة، وستجد نفسك في مواقف لا يمكنك التعامل معها كما تريد بالضبط. الشمس تنقذ الشهر. مع وصول الشمس إلى برجك ستبدأ الأمور بالانفراج شيئا فشيئا. منذ اليوم 19 من الشهر ستجد فرصة لأن تزيح عن كاهلك الضغط والاسترخاء نسبيا، ومع ذلك مع أورانوس ستجد بعض الصعوبات في توجيه نفسك. لا يمكنك الاعتماد على أحبائك، واجتماعيا لن تكون العلاقات في المستوى المعهود. تطغى على عقلك الكثير من الأشياء. أنت تهمل الآخرين الذين سيجعلونك سعيدا والذين سيؤثرون إيجابيا على حياتك. أخبرك بهذا لتنتبه ولا تأتي لتشتكي لاحقا إذا ساءت الأمور. علاقة مضطربة. لا تعتمد كثيرا على عطارد هذا الشهر. هذا الكوكب سيجعلك تشعر بنوع من الاستياء. فقط نبتون وبلوتو من يجعلانك حساسا وبديهيا. هذه نقطة واحدة على الأقل يجب أن تعيدك إلى قدميك دائما كلما راودتك المشاعر السلبية أو الانفعالات أو التوترات. تقدم عزيزي الثور دون أن تدوس بقدميك على الألغام. يجلب شهر أبريل الكثير من الحركة والحركية والتغيرات. هذا ما عليك أن تراهن عليه، بأن كل هذه التفاعلات ستتمخض عن نتائج إيجابية لا محالة. الحب. إذا كنت في علاقة يعد هذا الشهر بالهدوء، فلا تلوح غيوم سوداء في الأفق. يجب أن يتدفق كل شيء بهدوء طوال الشهر. لن يرغب الشريك دائما في أن تضعه في مرتبة ثانوية أو هامشية. لديك الكثير من الأشياء في الاعتبار التي ستهتم بها كالعمل والجانب المالي. يبدو أن كل شيء يقلقك، أو على الأقل لا يستمر وفقا لخططك، ولا يمكنك ترك كل شيء مبعثرا وأن تركز فقط في الحب. عليك أن تدرك ذلك جيدا. عطارد غائب. بدلا من التأرجح والأخذ والرد، احرص على الحوار. مجرد شرح ما تفكر فيه أو أن تنصت ماليا للشريك سيقدم لك هذا الكثير وسيساهم في تهدئة الأجواء. الأمر منط على عهدتك، خاصة وأن عطارد لا يساعد على التواصل. حاول تخصيص وقت للنصف الآخر وأن تجتهد أكثر من أجل تعزيز العلاقة وتمتين الازدواجية والترابط. ستلاحظ أن هذا سيساعدك على تغيير أفكارك وإسعاد الشريك. أعد التركيز على من تحب وعلى ماذا تريد، واترك مخاوفك جانبا، على الأقل في المساء عندما تعود إلى المنزل. هذا إذا لم تكن في المنزل طيلة اليوم بسبب الحجر الصحي. مناخ متكهرب.
إذا لم تكن في علاقة فإن هذا الشهر لا يمنحك الوقت للملل أو التحدث عن عزوبيتك. إلى جانب ذلك أنت تعيش الوضع بشكل جيد ولا تبحث عن الحب بأي ثمن. الأنشطة مع الأصدقاء والعمل ومشاكله ومتاعب أخرى متنوعة لحلها. أنت مشغول بما فيه الكفاية، خاصة مع التوتر والهلع العام الذي نعيشه غير متوقع، وبالتالي لن يكون شهر أبريل هذا ملائما جدا للقاءات العاطفية. هذا أمر جيد بالنسبة لك لأنك تفضل الحفاظ على الأجواء الودية، ربما الصداقة أكثر من أي شيء آخر طيلة الشهر، والحب ليس على جدول أولوياتك عزيزي الثور. ومع ذلك قد تنشأ بعض الفرص حتى ولو لم تلعب فينيوس الزهرة في صفك، فإن بعض الأشخاص المطابقين لانتظاراتك قد يتقاطعون مع مسارك. الانفتاح على الآخرين، الأمر متروك لك هنا لكي تجرؤ على اتخاذ الخطوة الأولى فقط لترى ما الذي يخفيه لنا المستقبل. لا شيء يجبرك على الوقوع في الحب على الفور، ولكن يمكنك بالفعل إنشاء رابطة، إنشاء علاقة، التعرف على الآخرين واكتشاف مدى جاذبيتك ووقعها على الطرف الآخر. ربما أيضا قد تكتشف العصفور النادر، فمن يدري. العمل، في العمل شهر مثقل بالمسؤوليات في انتظارك، حتى إذا كنت تعمل بجد للبقاء على المسار الصحيح فمن الصعب الاستمرار في تنفيذ جميع مهامك على نحو مثالي. يعلن المريخ عن جهود كبيرة عليك أن تبذلها، زحل بعض الانتكاسات، والمشتري عن التغييرات الحتمية. ضبط البوصلة، لن تنفذ التحديات خلال هذا الشهر، مع ذلك تنصحك الشمس بأخذ الوقت اللازم لصقل خططك وتقييم وضعك الحالي. قم بتأمين نفسك جيدا أكثر من أي وقت مضى، وتجنب الاندفاع والتهور. المناخ يحذر من بعض المخاطر الغير متوقعة، تشعر بالتوتر، تجد صعوبة في الرؤية بوضوح، دع العاصفة تمر. بدلا من ذلك انظر إلى كيفية سير الأمور من حولك. فرصة من هنا، جهة اتصال مثيرة للاهتمام من هناك. ستتمكن تدريجيا من رسم مسار واعد للتطور ببطء ولكن بثبات. الصبر والقياس، لا تتألق بالطريقة التي ترغب بها هذا الشهر سواء على مستوى قدراتك أو أفكارك أو حتى حماسك، فعطارد لا يقف إلى جانبك هذا الشهر للأسف. أنت تريد أن تمضي بسرعة كبيرة أو أن تخرق القواعد، هذا قد يفقد خطواتك التوازن أو أن تخرج عن المسار السليم. مع ذلك تفتح السماء لك في شهر أبريل بعض الأبواب، خاصة من قبل الأشخاص الذين تعرفهم. يمكن لشخص ما أن يدلك عن مشروع أو شركة أو وظيفة قد تهمك. انتظر وخطط. أفضل فترة للتقدم تبقى بداية من اليوم 19 عندما تستقر الشمس في برجك. في ذلك الوقت سيكون الأمر متروكا لك للتحرك والمضي قدما، لأن السماء ستكون حينها بجانبك، وسيؤثر أورانوس بشكل إيجابي على جهودك وسيجلب لك بسرعة تغييرا إيجابيا. لكن قبل ذلك يضع تربيع زحل في طريقك بعض العقبات. لا حاجة للاندفاع، ستتعثر. تقبل هذه العاصفة واعمل على احتوائها. فكرة الحجر الصحي جيدة جدا بالنسبة لك. نعم، هي ليست تجربة ممتعة جدا لكن تبقى مؤقتة وظرفية. صدقني، العالم في منزلك هذا الشهر أفضل بكثير من العالم خارجا، لذلك ركز مع الشريك إذا كنت متزوجا، أو قيم وضعيتك الحالية إذا لم تكن في علاقة، وحافظ على نفسك عزيز الثور. وجب التنويه أيضا أنني تعمدت تجاهل بعض الأحداث الفلكية المهمة، لأنني هنا لست أنوي أن أزيد من مخاوفكم هذه المرة. لنحاول جميعا أن ننظر إلى الجانب الممتلئ من الكأس، فهناك مؤشرات واعدة يمكننا التحرك خلالها جميعا. ثق بما أخبرتك به، أنا لست هنا لخداعك، ويمكنك مراجعة التوقعات السنوية لبرج الثور إذا أردت إلقاء نظرة عامة عما تخفيه لنا السماء هذه السنة. في النهاية أذكركم دائما وأبدا أن هذه قوانين سمائية فلكية، إذا أدركتها مسبقا قد تتمكن من قلب الموازين لصالحك. ومن هنا كانت الحاجة لمتابعة التوقعات الشهرية. لا تنسى أن تشترك في الصفحة الرسمية على فيسبوك tunisiaflix.com. من عجبك الفيديو لا تنسى أن تدعمني بلايك، أن تشترك في القناة، أن تفعل الجرس ليصلك كل جديد، وأن تشاركه مع الأصدقاء. روابط حساباتي على مواقع التواصل الاجتماعي موجودة في خانة الوصف. إن كنتم ترغبون في التواصل فأهلا وسهلا بكم. شكرا لمتابعتكم، دمتم بخير، سلام الله عليكم.